هجرب واحد من ده اللي بالسكر. انا ايمان الديب، والنهارده هعمل دوناتس ايطالي او تسيبولي في مطبخ الغربه. طب والله جميل، حلو قوي. دي زي ما تقولوا كده الدوناتس والزلابيا اتجوزوا وخلفوا الدوناتس الايطالي دي او اللي اسمها تسيبولي. وبجد يا جماعه خطيره وسهله جدا، سهله قوي قوي قوي. اول حاجه عملتها حطيت مصفى فوق بول ونزلت فيها 4 كوبايات دقيق متعدد الاستخدامات ونخلتهم علشان ما يبقاش فيه اي كلاكيع. حطيت على الدقيق 3 معالق كبار سكر ابيض، وفي ناحيه من البول حطيت معلقه صغيره خميره فوريه، وفي الناحيه التانية من البول حطيت معلقه صغيره ملح، وحطيت نص معلقه صغيره قرفه ونص معلقه صغيره هيل. وقلبت كل الحاجات دي مع بعض كويس قوي بايديا، بس ممكن نعملها بالمعلقه مفيش مشكله. بالنسبه للميه هما ما بين 3 إلى 4 كوبايات ميه دافيه، الفرق هيبقى في نوع الدقيق، فكل واحد يجرب. انا بدأت ب3 كوبايات ميه دافيه وقلبتهم وحسيت ان القوام محتاج يخف معايا اكتر، فرحت مزوده نص كوبايه ميه كمان لحد لما وصلت للقوام اللي انا عايزاه. هو القوام بتاعها بيبقى فعلا خفيف، يعني اتقل سنه من قوام البانكيك مثلا. العجينه بتحتاج ترتاح من ساعه لساعه ونص لحد لما يتضاعف حجمها، فانا غطيتها بفوطه وحطيتها على جنب. الدوناتس دي بتبقى ظريفه جدا بالسكر الباودر ومش محتاجه اكتر من كده، بس انا كان قدامي ساعه او ساعه ونص على بال لما العجينه ترتاح، فقررت ان انا هعمل صوص كراميل وانا قاعده مستنيه. عشان اعمل صوص الكراميل جبت حله وحطيتها على نار هاديه جدا على البوتاجاز، وبدات ان انا انزل فيها شويه سكر واستناهم يتكرملوا. اول لما يوصلوا للون الذهبي ده بنزل فيهم شوية سكر اكتر. كمية السكر الكاملة اللي انا استخدمتها كانت كوباية سكر. فكرة ان السكر يتحط واحدة واحدة بتأكد ان الكراميل يطلع مظبوط كل مرة، وبنتفادى خالص مشكلة الكريستاليزيشن اللي ساعات بتحصل واحنا بنعمل الكراميل. لما الكمية كلها ساحت زودت 6 معالق كبار زبدة. اول لما الزبدة بتنزل بتسيح على طول وتبدأ تبقلل جامد. فضلت اقلبها على النار لحد لما هي والكراميل اتخلطوا ببعض وبقوا متناكسين، وعلى طول قمت مزوده نص كوبايه كريمه لباني. برضو البقلله دي رياكشن طبيعي عشان فرق درجه الحراره ما بينهم. فضلت اقلب برضو لحد لما الصوص بقى متجانس جدا. طفيت النار وزودت 1.5 معلقة صغيرين ملح، بيعملوا كونتراست كده مع السكر بيخليه خطير. ورحت مزوده بشرتين قشر ليمون. كده الصوص جاهز. اوعوا يا جماعة حد يدوقه بايده علشان انا بلسع نفسي كل مرة، بيبقى سخن جدا. الصوص ده لما بيبرد بيتقل معانا، لما هنيجي نستخدمه يا دوبك دقيقة على النار هنسخنه بسرعة هيخف معانا عشان نعرف نستخدمه بسهولة. سخنت زيت في طاسة غويطة لحد ما وصل درجة حرارته 175 درجة مئوية. اللي ما عندوش ترمومتر يحط معلقة خشب في الزيت، ولما يبقلل حواليها جامد كده يبقى سخن كفاية، ويبقى كده جاهز ان احنا ننزل الدوناتس فيه. انا جربت كذا طريقة لتشكيل الدوناتس دي. المطلوب في الاخر ان يطلع شكلها شبه مدور ويبقى فيها اجزاء بارزة كده وتعمل اشكال مختلفة. اول طريقة جربتها كانت بالربع كوباية المعيارية، بس بصراحة دي كانت افشلهم. العجينة بتتبطط جدا وبتطلع مفلطحة وبتطلع يعني مش هشة خالص من جوه. تاني طريقة لذيذة جدا، بالذات لو في اطفال هياكلوا او لو في حد كبير بيتبسط من الحاجات التافهة زي مثلا. دهنت ايدي زيت وكنت باخد كورة عجينة بصوابعي وازقها بصباعي الكبير لحد ما تنزل في الزيت، وحاسبوا تتلسعوا يا جماعة. وده بيطلع كل واحدة فيهم شيب مختلف، يعني ده مثلا ديناصور والحتة الرفيعة دي هتبقى مقرمشة جدا. تالت طريقة ممكن تكون اسهلهم وابسطهم، كنت باخد العجينة في معلقة كبيرة وبزق بمعلقة كبيرة تانية لحد ما تنزل في الزيت. واحنا بنقلي كده ما تنسوش يا جماعة تعملوا لايك وشير وسبسكرايب او فولو، وممكن كمان تلاقونا على تيك توك وعلى انستجرام وعلى فيسبوك وعلى يوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. ما تنسوش. طيب امتى بطلعهم من الزيت؟ انا كنت بخليهم في الزيت لحد لما ياخدوا اللون الذهبي ده من اول ناحية، وبروح قلباهم عشان ياخدوا نفس اللون من الناحية التانية. كل لما اللون الذهبي ده بيبقى اغمق كل لما تبقى كرانشي اكتر من بره، يعني اللي عايزها تبقى طرية شوية ممكن يطلعها بدري سنة. اهم حاجة ان كان اخري بحط 4 أو 5 في الزيت عشان يفضل سخن. لو زحمناهم مع بعض يبقى الزيت هينزل درجة حرارته وهيبرد، والدوناتس هتشرب الزيت وتطلع مزيتة قوي.
وهم لسه دافين خدت نصهم ورشيت عليهم سكر باودر، بتبقى تحفة يا جماعة وهي لسه دافية، كرانشي من بره وفلافي من جوه، والسكر الباودر حلو حلاوة كلاسيكية. خدت النص التاني من الدوناتس وسخنت له صوص السالتد كاراميل، مسكت كل دوناتايه وغطستها في الصوص. بجد اللذيذ في الدوناتس دي انها كل ما شكلها يبقى اغرب كل ما تبقى احلى، لان الاجزاء البارزه دي بتبقى اكتر اجزاء مقرمشه وبتخليها لذيذه جدا. طب والله جميل، حلو قوي. انا كايمان بحب اللي بالسكر اكتر، بحس ان هي اخف، بس ده بالسالتد كاراميل صوص. ايه الحلاوه دي، كرانشي من بره وفلافي من جوه، والصوص حلو قوي والله، اخر حلاوه. very good very nice.